ايش مكتوب؟ زنقنه. يعني شنو؟ عشيرتي هذا. زين، عشيرتك تلعب بالمنتخب؟ اها. عشيرتك تلعب؟ لا، جايين اطلع اسم عشيرتي حتى العالم تعرف. على حسابك الخاص؟ ايه، على حسابي الخاص. وجاي دعما للعراق؟ ايه اكيد. يعني ذا بفلوس وجاي؟ طبعا. زين، يستاهل؟ منو يستاهل؟ الاجواء، المنتخب، العراق. بروحنا نفدي العراق احنا. بروح. انت منين جاي؟ اني والله البارحة الساعة 8 طلعت من اربيل. من اربيل الساعة 10 وصلت هنا. تعال احسب لي اياها 1000 كيلو. ايه. انت جاي 1000 كيلو؟ اي والله. حتى وما نايم بالسيارة بالليل كله. بعد قل لي ما ماكل. لا والله ما ماكل، كيك وبيبسي. كيك وبيبسي. هاي شنو؟ انت لازم هسه للطوارئ تروح. لا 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 لا. بعيد الشر عنك. حبيبي. بس حبيبي. صار فلوس وجاي 1000 كيلو. ايه. على مود العراق؟ اي والله على مود العراق، وجاي واني ما اروح لي ورا النهائي. ورا النهائي.